مساء الخير. ابن رفيق وأبو رفيق، وبين هاتين التسميتين تكونت حال بهاء. بهاء رفيق الحريري، المبتعد عن الأضواء، المقل في الكلام، الزاهد في السياسة، الهادئ، الساكن، الابن البكر للشهيد رفيق الحريري، ورجل الأعمال الناجح قاطبة. معنا الليلة مساء الخير شيخ بهاء، بيسعدني أني حورك. أنا بلتقي فيك الليلة في عاصمة القرار واشنطن. نحن تحاورنا مرتين، أول مرة في العاصمة الفرنسية غداة اغتيال الرئيس رفيق الحريري في الذكرى الأولى لوفاته، ومن ثم التقينا في عمان عند إطلاق مشروع العبدلي. نعم، بس شفنا بعض عدة مرات كمان من وقتها يعني. أكيد كأصدقاء. أكيد نسجنا علاقة صداقة أنا بعتز فيها. لكن طبعا الليلة عم حورك أنا من منطلق إعلامي صحافي على مسافة من جميع الضيوف، وطبعا بدي أطرح كل الأسئلة اللي بتهم المشاهد واللي بيسعى من خلالها للتعرف إليك بالوقت يلي جميع الناس عندما ألتقي بهم يطرحون السؤال التالي: لماذا هنالك حاجز بيننا وبين الشيخ بهاء الحريري؟ ما في حاجز بيني وبينكم أبدا، بس تعرف لأنه الشغل اللي أنا فيه والمسؤوليات اللي أنا فيها، وبعدين عندي مسؤوليات قبل أي شيء عائلية تجاه مرتي يعني والولاد، بتجعل هذا الموضوع وبعدي عن لبنان يعني بسبب أعمالي بخلي وقتي ضيق جدا. ريكاردو، بتعرف مثل أي رجل أعمال بيكون عنده بروجرامه بيكون عنده أعماله، بس هذا ما معناته إنه بهاء الحريري ناسي لبنان. بالعكس، لبنان بالقلب، لبنان من حبه، من ريده، متمنى له كل الخير. أكيد الأسئلة عن لبنان عديدة كتير، لكن بدي أحكي عن هذا الحاجز الموجود بينك وبين الناس. أنت هل تتقصد غالبا الصمت أم هذه هي طبيعتك؟ هاي طبيعتي أنا، لأنه كان الوالد يقول الله يرحمه دايما إنه عندك يا بابا دينتين وعينتين وتم، اسمع وإشاع بعدين احكي لأنه السمع اللي بتسمعه مش بإيدك، والشو اللي بتشوفه كمان مش بإيدك. أما الكلمة إذا بدك تقولها على آخر النهار عليك، فكل كلمة الإنسان بده يتفوح عليها بده يحسبها قبل ما يقولها يعني. فمشان هيك أنا بحب الصمت أكتر يعني. عادة الأشخاص أو قادة الأعمال أو السياسي في عندهم مجموعة بتسمع عنهم، بتقشع عنهم، وببعض الأحيان بتحكي عنهم. أنت هل بتسمع للحلقة المقربة منك أم بتنصت إلى حدسك، إلى ما تقرأها أنت وإلى ما تحليله أنت؟ دايما بالموضوع العملي أكيد آخرة النهار قرار بدي أخده، بس إنه ما أتشاور هذا موضوع استحالي بالنسبة لي، لأنه التشاور أساسي بأي موضوع الإنسان بده ياخد قرار فيه، خصوصا بالموضوع العملي. وأنا بحب التشاور ويكون في يعني إجماع بأي قرار بدك تاخده. وهيدا دايما أنا أمرار إنسان مش كل مرة تقدر تنجح بهالموضوع يعني مثلا يعني أنت تبدو أنك غير ديمقراطي. يعني الصورة اللي عنيها عنك أنك إنسان متسلط إلى حد ما. بتاخد أنت القرار كان صائب أو لا، بس أنت بتاخد القرار. أنا بأكد لك بموضوع المشروع اللي عملته بلبنان كان قرار ديكتاتوري، لأنه ما في حدا بالجروب كان بده هالشي، هيدا أكيد. فإذا نظرتك بهالموضوع إيه؟ تبدو قاسي. هل أنت فعلا إنسان قاسي؟ لا. متى زرت لبنان لآخر صار لي مدة مش زائر لبنان. يعني على ما أذكر عند افتتاح الجامع يلي حمل اسم نعم. جدك، جدي الله يرحمه، نعم. بهاء رفيق الحريري. نعم. هل بتشتاق للبنان؟ كتير مش شوي. لمين بتشتاق أكتر شيء؟ لشو بتشتاق أكتر شيء؟ يعني بشتاق للقهوة اللي بشربها تحت بسوليدار، بشتاق انزل على صيدا، بشتاق انزل اطلع على الشمال، يعني بشتاق للبلد لكله، لطبيعته، لشعبه، لديمقراطيته، لقراءة جريدته، بكل معنى الكلمة يعني، لكل هالنوعية اللي ما بظن بالدول العربية موجودة كلها يعني، بكل احترامي لأشقائي العربي اللي أنا بتمنى لهم كل الخير، بس بظن لبنان عنده شيء العالم العربي كله ما عنده إياه. فهذا الموضوع كتير بشتاق له كتير مش شوي. على سيرة قراءة الجريدة أو الصحيفة اليومية، أنت قارئ نهم
بتقرأ صحافة أمريكية بريطانية فرنسية عربية، وأنت مطلع على تفاصيل عديدة في السياسة والاقتصاد والأعمال. ليلي لقائنا بالنسبة لي يعني عم بهدف من خلاله إلى كسر جريد الصمت بينك وبين المشاهدين. هل أنت مستعد؟ رح نطلع معك شيخ بهاء من اللحظة من أحد أهم الاستثمارات يلي جرت أخيرا في لبنان، وهي افتتاح مجمع الأبيسي. هذا المجمع الحديث الذي تم بناؤه في قلب بيروت، في قلب العاصمة، في منطقة فيردان، الجامعة لكل أطياف المجتمع، لكل الطوائف والمذاهب. تم بالشراكة مع مجموعتك. لم نرك في الافتتاح، وطبعا شكل هذا الشيء خيبة عند الكثير من الناس يلي كانوا بانتظارك. لماذا تغيبت عن الافتتاح؟ شو هي الأسباب؟ بتعرف كان عندي ولادتين، أنا كان عندي ولادة الأبيسي وكان عندي ولادة ابني وليد يلي صارت بعدها يعني، والحمد لله يعني كانت ولادة جيدة. بتعرف بهيك وضع مستحيل اترك تاج راسي يعني زوجتي يعني حسنا بهيك موضوع، مع كنت جاي كتير عبالي يعني ومتشوق انه اكون بهالافتتاح. فهذا موضوع طبعا بعتذر، بس كمان ما كان فيني اترك زوجتي بهيك مناسبة يعني. مثل ما علمنا الوالد، اي عمل الانسان بيعمله بكل نية صافية انه يمنن العالم فيه، هذا موضوع انا بعتبره مش كان الوالد يعمل كتير اعمال ما كان يمنن العالم فيها، كان يعملها وما كان يعني كان يقول لي مرة قال لي انه اكره شيء علي حدا يشكرني انه ساعدته بشيء او عملت له شيء او افتتحت شيء يعني. ما كان يحب هالموضوع. عشو بدنا نمنن العالم ريكاردو؟ الناس بيحبوك ببيروت وانا بحبهم، انت بتعرف هالشيء، والناس بيحبوك بصيدا وانا بحبهم، والناس بيحبوك بكل لبنان وبيحبوا يلتقوا فيك. هل بتخاف على امنك الشخصي في لبنان؟ نعم طبعا. يعني الوضع الامني طبعا هي من احدى الامور يلي دايما انا لما بدي افكر دايما هذا الموضوع دايما بينذكر من المقربين يلي حولي، انه بدنا ننتبه كتير بهالقصه وبده يكون في يعني ترتيبات بهالموضوع. فطبعا الموضوع الامني دايما بينذكر لما موضوع زياره البلد. هل وصلتك تهديدات؟ لا، بس نصائح انه بده الواحد ينتبه يعني. انه نعم، الجميع بيعرف انه لبنان راكد بحسب المعطيات الدوليه على فساد كبير، وبالتالي اي مستثمر بحاجه الى شجاعه، الى جرأه، والى اقدميه حتى يقرر يوظف امواله ببلد مثل لبنان. لماذا قرر الشيخ بهاء الحريري الاستثمار في هذا البلد بالرغم من المعطيات السلبيه؟ بهاء بحب لبنان، وهذا المشروع بتعرف أنا عادة بحب الشورى بين كل الفريق اللي عندي، والحمد لله اليوم عندنا تقريبا 7000 موظف يعني بكل القطاعات اللي عندنا إياها. فلما كان فينا الفريق العملي كان ضد الموضوع بكل صراحة، إنه بتعرف الأرضين إحنا عندنا فيردان وعندنا الستيبريدج الثاني يعني. كان القرار بالإجماع يعني إنه بيع الأراضي، عم تحكي ب 500 مليون يعني بيعتهم، والاستثمارات عدة فيها تنعمل بالمجالات اللي نحن فيها أو خارجها يعني. أنا كنت ضد الموضوع لأنه مثل يعني الوالد طول حياته بيؤمن بالعطاء، وأنا كنت بدي أعطي بطريقتي للبلد، فبالنسبة لي أهم شيء هو التوظيف. فهذا كان السبب الأساسي اللي أنا قررت فوت فيه، لأنه على آخر النهار لما توظف انت 2000 موظف بتعرف انه ساعدت وامنت وظائف لعده لبنانيين. نحن اليوم امنا بهالموضوع 2000 وظيفه. في مبدا بالانجليزي بسموه velocity of money، فال2000 بتعرف بوصفوا تقريبا تضربهم ضرب 2، فعم تحكي تقريبا 6000 تضربهم بين ال6000 بين هو ومرته وابنه وبنته، او هو وبيه وامه واخته او خيه. فبهالطريقه انت يعني امنت تقريبا 24 يعني ألف يعني فرد. اكزاكتلي هيدا اللي كان انا بدي اياه. في المقابل كتار تساءلوا لماذا لم يقدم الشيخ بهاء الحريري مشروع بهالحجم قبل هلا؟ انا نوع من الانسان اللي بحب ادرس الامور قبل ما فوت باي خطوه.
بتعرف التفاوض مع روبير أخذ معنا تقريبا 2 سنين والعمار 5 سنين. بعدين هيك مشروع بهالحجم ما مستحيل إذا بدك تعمله بهالطريقة اللي بده يكون بتروي. بس كمان مثل ما عم تقول يعني كنا نحن عم نفكر على عدة شركاء، بس على آخر النهار أنا فضلت شريك لبناني داخلي من فريق خارجي. يعني هيدا أول استثمار لك من 12 سنة، هل برأيك رح ننطر بعد 12 سنة تاني؟ لا حتى يكون لا، في إن مشروع شاء الله آخر؟ إن شاء الله نحن عدة مجالات عم نفكر فيها إن شاء الله، وناويين على الخير يعني بهالموضوع. نعم طبعا. ليلي، طبعا الشباب اللبنانية عم بيتابعوك، وهؤلاء الشباب عم بيعانوا من مشكلة البطالة، شو بتحب تقول لهم؟ يعني موضوع وضع صعب، أنا ما عم بقول لا، يعني بده الإنسان يعني قد ما في يطول باله ويروق. طبعا موضوع البطالة موضوع أساسي بالبلد، يعني أنا كرجل أعمال هيدا الموضوع هو الأساس اللي خلاني أعمل هيك مشروع، لأنه الوضع البطالي صار ما عادش ينحمل بقلب البلد يعني بهالمعنى. يعني ففيني أقول لهم أنا اللي فيني عليه حأعمله، وبتمنى رجال الأعمال التانيين كمان يعملوا يلي بقدرتهم وبنيتهم. يعني أنت شاب وعاشت سنوات طويلة بالغربة، 51 سنة ما شاء الله. الحمد لله. ما شاء الله العمر كله. الله يسلمك. مثل ما قلت لك، أنت عشت ردح من الزمن بالخارج حكما. أنت وصغير كنت بالسعودية، بعدين جيت على صيدا، بعدين دخلت البوردينج سكول، مدرسة داخلية، بعدين انتقلت إلى الولايات المتحدة الأمريكية، درست هنا في بوسطن. نعم. اليوم الشباب عم بيسافروا، عم بيهاجروا، عم ينتشروا بالعالم. لبنان الانتشار هو لبنان ناجح، ولبنان الداخل هو بلد ضيق، في قيود، في حدود، وفرص العمل والنجاح محدودة كتير. برغم من هالشي نحن دائما بنحث الشباب، بنشجعهم على البقاء في أرضهم حتى ما يكون هالبلد بلد قوامه هن الكهول والعجائز، حتى يكون بلد شاب. شو بتقول هالشباب انت؟ هل بتشجعهم على المغادرة، على الانتشار؟ ابدا ابدا. يعني مع انه انا بعتبر احدى قوائم اللبنانيين هن انتشارهم بالعالم، بالخليج، باوروبا، بامريكا، حتى باستراليا. يعني انا اللي حسب بعرفه في جاليه لبنانيه ضخمه. هيدا موضوع، بس ما معناتها انه يتفرغ لبنان من قدراته العماليه والشباب، لانه اذا هول فلوا نحن وضعنا بيكون مش منيح للبلد هذا الموضوع. فانا لا ابدا ما بشجعهم على انه يفلوا ابدا ضد هالموضوع. وبتقعدهم بمشاريع فيها تأمل فرص عمل؟ اللي فيني عليه بعمل، انا اللي فيني عليه حاعمله من جهتي، هذا اللي بوعده. بهاء الحريري معنا الليلة، فاصل ونواصل، ابقوا معنا أصدقائي المشاهدين. عودة إلى حوارنا مع الشيخ بهاء الحريري. بهاء الحريري، أنت تلميذ مدرسة الفرير بصيدا، أنت الابن البكر للرئيس رفيق الحريري. أنت أتيت على رأس 4 صبيان وبنت، سعد، حسام اللي توفى بالعام 1991، أيمن، فهد، وهند. شو بيعني أنه يكون الصبي البكر في بيت رفيق الحريري؟ هل هالشي معناه حرية أكبر أم مسؤولية أكثر؟ مسؤولية أكثر طبعا. هل قدمت تنازلات لأخواتك بوقت من الأوقات؟ يعني أنا قدمته، هن قدموا. يعني هذا موضوع طبعا بين الإخوة دايما في تنازلات، دايما في أخذ وعطاء. لكن الخي الكبير طبعا بيلعب دور أبداً مختلف دايما، في نوع من الأبوة تجاه الأخوة طبعا. والفرق بالعمر، يعني في فرق كبير. يعني أنا يعني بيني وبين إخواتي أقل واحد سعد 4 سنين، حسام الله يرحمه 6 سنين. فالفرق مع الباقي كبير، فرق العمر كبير. نعم. بما أنه اليوم إحنا بأمريكا، أمريكا طبعا شهدت شبابك ودراستك الجامعية، عندك أصدقاء كتير بأمريكا وبتحس نفسك ببلدك، وهون كمان في لحظات حزينة عشتها. أنت فقدت خيك بأمريكا. نعم. بحد السير، ما حدا منا بيعرفه، شو بتحب تقول عنه؟ حسام كان شخص أي واحد بيطلع فيه بيقول هل هالإنسان معقول يكون موجود؟ كنا كلنا نخاف عليه، الوالد كان يخاف عليه الله يرحمه، أنا كنت خاف عليه، لأنه يعني مثل
يعني إنسان طاهر. فكنا كلنا يعني نقول هل معقولة هالكون هالحياة تفرض شخص مثله لحسام؟ حسام كان شخص مش طبيعي بصدقه، بعطائه، بحبه لعائلته، لإخواته. وأنا كنت كتير قريب عليه لحسام، الله يرحمه. رحمة الله عليه. الله يرحمه. يقال أنه الموت الفجائي السريع كما وفاة حسام بتخلي الأحياء يزهدون في أمور كتيرة بهالدنيا. نعم. هذا الشيء حصل معك؟ نعم. شو تغيرت أو كيف تغيرت حياتك، أو ما هي الناحية اللي تبدلت عند وفاته ومع وفاته؟ الوالد الله يرحمه وحسام الله يرحمه. يعني أنا دايما لما صار هالشي بحسام اطلعت قلت الوالد كان بده يورط حسام، بس تبين إنه حسام ورط رفيق الحريري. فالاستنتاج كان إنه الدنيا ما فيها شيء، الدنيا عطاء، عليه الإنسان يعمل اللي فيه يعمله، يعطي اللي فيه يعمله، وينبسط فيها للحياة. بس يعرف إنه أهم شيء بالحياة إنه هيدي الدنيا مش دايمة لحدا، آخرتها انبسط فيها، ارتاح فيها، عيش فيها بمبادئ جيد طيبة. بس على آخر النهار عرف حالك إنه يوما ما هيدي الدنيا حتتركها، ما في مهرب من الموت. قد ما بنحب الحياة بتحبنا، وقد ما بنعطي الحياة بتعطينا. الرئيس رفيق الحريري أحب الجيل الشاب، أحب شباب لبنان، علم شباب لبنان، دعم المميزين، قدم منح دراسية بالآلاف. ومؤسسة رفيق الحريري حملت على نفقتها أتعاب كتيرة وعباء كتيرة. هل كنت وقتها برغم من صغر سنك واعي لقيمة رسالة رفيق الحريري؟ كنت واعي لها، بس تعرف صغر العمر يعني بأثر عليك. يعني إنسان لما يكون عمره 16 سنة أو 20 سنة غير بيكون عمره 30 و40 وهلأ 50. فأكيد أنا بحس بحياتي في أمور شفتها وتعلمتها من الوالد، بس كمان شفتها أكتر بعد وفاته. يعني من إحدى الأمور يلي أكتر شيء فاجأتني إنه بعد وفاته يعني الله يرحمه العالم يلي أجت وقالت إنه عطانا رفيق الحريري، وما قالها لحدا، حتى لأقرب العالم نحن أولاده ما كنا عارفين فيهم. هذا موضوع أنا جدا فاجأني. هذا العطاء الكبير يلي تميز فيه ويلي بعتقد هو شرع أبواب بيوت الناس وأحبوه بالتالي من خلال هذا العطاء. نعم. وكان هو الجسر الكبير يلي امتد بينه وبين الناس. هل اليوم على مسافة وعن ترقب بتشوفه بتقراه بطريقة مختلفة؟ وإلى أي درجة عطاء الوالد وردته أنت؟ هل أنت إنسان بتحب تعطي؟ أنا بحب أعطي، بس كل واحد على طريقته. ريكاردو أنا يعني بالنسبة للوالد حب أكتر شيء يعلم، أنا بحب وظف. كل إنسان له طريقته، أنا بحب وظف. كل ما وظف كل ما بعرف إنه هيدا الإنسان يلي أنا أمنت له حياته بوظيفة معينة من 9 ل5، يعني أمنت له حياته لمرته لأولاده، صار في علم أولاده، صار في فحاسس باستقرار إنه بروح على وظيفته وبيرجع. شو أهم برأيك، الوظيفة أو العلم؟ اثنين. بس الوالد عمل العلم، نحن علينا يعني أنا بعتبر إنه التوظيف أهم شيء عندي. أنا بالنسبة لي كل إنسان بيعطي على طريقته ريكاردو، أنا بالنسبة لي التوظيف هو الأساس. الثروة والمال يلي عرفتهم بحياتك، النفوذ يلي عشت بخضمه مع الوالد، إلى أي درجة أثر بشخصيتك؟ الإنسان عليه يعرف إنه السلطة والمال ما يتاخد فيها، لأنه إذا تاخد فيها الروح انتهت بالنسبة لي. فالإنسان عليه يتعاطى بالمال وبالسلطة، بس يتأكد إنه هيدا الموضوع ما يكون هو أساس حياته. كمان الإنسان ما عليه يهرب من الحياة ومن المال ومن السلطة، لأنه هيدا بالنسبة لي ضعف. القوة إنك تقدر تتعاطى بالمال وبالنفوذ اللي أنت حكيت فيه، بس بذات الوقت ما يخلي هيدا الموضوع ياكل من روحانيته للشخص. هيدا موضوع كتير أساسي عندي. الوالد طبعا الله يرحمه أملكم كل شيء، لكن أكيد زرع فيكم قيم معينة ودروس معينة رفقتكم بحياتكم. أنا طبعا نعم. يعني من خلال صداقتي مع أفراد العائلة بلحظ هذه الأمور، بشوف لأي درجة في ثوابت ما بتزيحوا عنا.
على الصعيد الشخصي معكم ومع الآخرين، الوفاء للأصدقاء، المحبة للأصدقاء، الكرم تجاه الناس، البيوت المفتوحة، الأذان الصاغي دائما للآخرين. هذه أمور بديهية بنشوفها وبنلحظها وبنشعر إلى أي درجة لقنكم إياها الرئيس الشهيد رفيق الحريري. لكن بالمقابل شو هو الدرس الأساسي يلي أنت أخذته من الوالد وبتعتبر أنه هذه هي كانت وصيته تستعملها كل يوم بحياتك وهي سلاح بحياتك؟ الصدق. أهم درس تعلمته هو الصدق. وتاني درس تعلمته من الوالد الله يرحمه هو إذا الإنسان وعد عليه يوفي. كان دايما يقول جدي وهو وعد الحردان، إذا وعدت بدك توفي بوعدك. إذا فيك تاخد وتعطي وفيك تتفاوض وفيك تعمل بدك إيه، بس الصدق بالنسبة لي هو أهم شيء بالحياة، الصدق. اغتيال الرئيس الحريري زلزال هز لبنان والعالم العربي، وما بعتقد انه في دولة بالعالم او في انسان بالعالم عرف رفيق الحريري او قري عن رفيق الحريري ما حزن وما ذرف دموع على استشهاده. ما بدي ارجع اتذكر معك تلك اللحظات التعيسة، لكن هذه الصفحة الكبيرة شو بدلت فيك؟ كانت الخسارة كبيرة بالنسبة لإلي كأب كبي لإلي، حسيت خسارة كبيرة لإلي، بس بذات الوقت عرفت إنه إذا بدي أنا حافظ على رفيق الحريري علي أنا بحياتي أمشي بمبادئه. فهيدا الموضوع أنا الحمد لله اليوم عمري 51 سنة وحاولت قد ما في بكل الأمور اللي عم بعملها حافظ على المسيرة تبعيته باللي فيني عليه. إذا بتتذكر بأول حوار أجريته معك طرحت عليك السؤال التالي: شو معقول تخبر ابنك عن رفيق الحريري؟ شو رح تخبره وقت بيكبر بكرة عن اختيار رفيق الحريري؟ انت جاوبني وقلت لي قلت لك مش هقول لك بخبره على اغتياله، هقول لك كيف عاش رفيق الحريري، مش كيف مات رفيق الحريري. لا مزبوط. وهيدا اللي عم اقوله لاولادي. انت انسان مؤمن، والمؤمن يعتقد فعلا انه الاموات بيبقوا موجودين، ارواحهم موجوده حولنا. نعم. انت هل بتحس وبتشعر انه روح الوالد بعدها موجوده؟ اذا فعلا كانت موجوده هل هذه الروح راضيه عما تقوم به؟ بظن، وانا اكيد مش بس بظن، اكيد، لانه اهم شيء بالحياه يلي انا بقوله رضا الوالدين، مش بس بحياتهم، انا بالنسبه لي اهم بمماتهم. فالانسان اذا حافظ على هالمبادئ بمماتهم هيدا هو لانه هن مش موجودين وانت محافظ على هالقيم اللي انت عايش فيها. فانا بالنسبه لي اكيد انه راضيين. التجارب هل علمتك انه الاشياء الجميله تنتهي؟ ما في شيء بدوم، الحياة ما بتدوم، لأي إنسان حي، لأي كائن حي ما بدوم. شو هي السعادة بالنسبة لك؟ السعادة إنه الإنسان يعيش بعائلته باستقرار، يشوف أولاده كيف عم يكبروا، لأنه هن المستقبل وهن هذا. فأهم شيء عندي إنه السعادة تشوفهم كيف عم يكبروا ضمن مش ملكك هن، مثل ما قال جبران ملكه الحياة الدنيا، بس بذات الوقت بدك تحضرهم قد ما فيك بهالموضوع. فالسعادة طبعا انه تشوف اولادك عم يكبروا هذا، وبذات الوقت كمان انا بلاقي سعادة بالعمل وبالشغل لانه الانسان عليه يسعى، فانا بحب السعي. اذا الانسان سعى الفيقة بكير والشغل وكذا، هيدا بالنسبة لي بلاقي فيه سعادة كتير يعني بالعمل. انا بحب العمل. نعم. بتحب العمل وبتحب العائلة. انت اب ل5 اولاد. نعم. عندك بهية ودانا ورفيق وشهد ووليد. نعم. تحية لأولادك اللي طبعا بيقدروا يتابعونا لأنه بين كتير صغار لأنه. نعم. وتحية طبعا لزوجتك حسنة اللي عم تتابعنا الليلة، الله يخلي لك إياها. بنفس الوقت أنت وفيني أقول لك معلمتي كمان يعني. أنا هالشي بعرفه بس ما بدي أقوله. لا أنا معترف بالموضوع. بالإضافة إلى شغفك بعائلتك الصغيرة، أنت كتير بتحب عائلتك الكبيرة. أنا لاحظت ببيوتك المختلفة سواء في جنوب فرنسا أو في عمان أو في باريس أو هنا في واشنطن، في صور العائلة موجودة. إذا ننظر هون حولنا بنشوف في صورتك مع الرئيس الشهيد
هون زوجتك مع صورتك مع زوجتك حسنة. هون الطلبي. هون الطلبي حسنة. نعم. بنشوف عمتك بهية، عمك شفيق، بنشوف اخواتك هند. سعد وهند. نعم. في هذه الصورة. وهنا ايضا كمان افراد العائلة، العائلة كلها مجتمعة هنا. وبعتقد نحن عم نحكي رح نشوف هذه الصور عن كثب وعن قرب. الى اي درجة قدرت بهاء الحريري تحافظ على شمل هذه الأسرة وعلى عائلة آل الحريري؟ يعني لأقصى الدرجات، لأنه هيدي من إحدى المطالب تبعية الوالد، إنه تدلى العائلة واحدة. يعني طبعا بعدة أمور في يكون الواحد حتى لما كان هو حي، يعني نجي أرض مثلا واحد بده يعمر عليها اوتيل، تاني بده يعمر عليها مكاتب، هيدا مين معه حق؟ ما حدا معه حق. مين غلطان؟ ما حدا غلطان، كل واحد عنده رأي. بس اهم شيء روحانية العائلة تكون موجودة بين بعضنا، انا بعتبرها اساسية ان شاء الله دائما. وانا بحب اغتنم الفرصة ايضا اوجه رسالة وتحية الى السيدة نازك الحريري اللي عم تتابعنا الليلة اكيد ايضا، واللي هي قريبة جدا منك انت. سأله والده ذات يوم: من انا؟ أجابه بهاء الحريري: أنت رفيق الحريري. قال له: لا، ماذا أنا؟ قال: لا، أنت رجل أعمال. صحح له: لا، أنا سعودي أوجي. فاصل ونواصل. نعود لمتابعة هذا اللقاء مع الشيخ بهاء الحريري. مش أمر عادي أنه يتهاوى أو يسقط أكثر ما أحب رفيق الحريري من مشاريع. سعودي أوجي هي حياته، سعودي أوجي هي إنجاز عمره. إمبراطورية سعودي أوجي سقطت، هوت. ليش برأيك؟ تعرف الأزمات اللي صارت بالعالم بال 2008 و9، بس أنت بتعرف أنا تركت أوجي بال 2008 صح. من وقتها ما تبعت الأمور، يعني لأنه القرار أنا أخذته ومشيت فيه. استقليت عن يعني كل مشاريع العائلة. نعم، أخذت قرار وطبعا درسته وشفته وراجعته، لأنه بتعرفني أنا بحب راجع قبل ما أخذ أي قرار بحياتي. برأيك هذه الاستقالة أو هذا التنحي عن مسؤولياتك بإمبراطورية العائلة أتاحت لك الفرصة أنك تنظر الأمور بطريقة مغايرة، وحافظت بالتالي على هذه الروابط الأسرية بشكل متناغم؟ أنا بالنسبة لي يعني مثل ما قلت لك، خيان قدام أب بيجي بخيان بيقولوا هاي أرض، واحد بيقول يا بابا أنا بدي أعمر عليها أوتيل، تاني بيقول بدي أعمر عليها مكتب. مين معه حق؟ ريكاردو ما حدا معه حق. مين غلطان؟ ما حدا غلطان. كل واحد عنده نظرة بالعمل تختلف عن الإنسان الثاني. أنا نظرتي بالعمل تختلف بموضوع كيف أوجي بدها تتوسع، كيف أوجي بدها تفوت بمجالات معينة. أنا يعني بعدة أمور. أنا بالنسبة لي نظرتي، بس كمان أهم شيء عندي روحانية العائلة، لأنه لما نكون مختلفين، إذا بدنا نعمر أوتيل أو بدنا نعمر مكتب، هذا معناتها في خلاف. إذا في الوالد عادة بيحسم لأنه هو الملك لإله. إذا ما في بتأدي لخلاف. وأنا أهم شيء اخترت إنه يكون في الحفاظ على روحانية العائلة. هيدا موضوع جدا أساسي عندي، والحمد لله يعني الروحانية موجودة والعلاقة جيدة يعني. فبالنسبة لي أنا أهم شيء بالموضوع إنه المحافظة كليا على الروحانية لليوم يلي ما فيها أي علاقة عملية. اليوم ما عادش في علاقة عملية بالموضوع بين بعض. لا أبدا، ولا شيء. انفصال كامل كان، يعني هذا قرار عمليا، لكن نعم. أسريا عائليا طبعا، لأنه العلاقة الروحانية مثل ما قلت لك بالنسبة لي جدا. وبتعرف مش بس أنا، يعني في إخواتي كمان انفصلوا يعني بالموضوع، مش بس أنا انفصلت يعني. الأفق هو كل شيء. الأفق هو القدرة والنظرة والحلم والامتداد. أنت أسست شركة الأفق هورايزن المشاريع الأعمارية. ما هي حدود هورايزن؟ ما إلها حدود، يعني نحن بنتمنى ما يكون إلها حدود. يعني إن شاء الله. أنا بحب العقار. عالم بيكون عنده بتحب يكون عنده حساب بالبنك، أنا بحب يكون عندي عقار. بحب العقار، طول حياتي حبيت العقار.
يعني لما تشوف شغلة من فكرة لخريطة لقرار عمار تعمل عليه بيدنج، وبعدين تقول لشركة عمار تفضل عمل، تشوف كيف حفروا وكيف بلشوا فيه لحتى طلع هالصرح، يعني بكل معنى الكلمة. بموضوع العقار، بأي موضوع بحب شوف الموضوع قدامي، بحب شوف انه هيدا شيء عمرته، وبحب شوف كمان انه هيدا الموضوع وظف، لانه بتعرف بالمشاريع العقارية عادة التوظيف بيكون اكثر من ما يكون عندك حساب بالبنك مثلا. يعني شيخ بهاء، اي تكتيك منهجي بتعتمده للحقول دون تكرار تجربة انهيار سعودي أوزي مثلا في عملك الخاص أو شركتك الخاصة؟ انا دايما بحسب اهم شيء بالحياة تحسب على المدى البعيد، وبعدين ترجع بالوقت. يعني اذا بدك تفكر بمشروع، مثلا مشروع الأردن من 15 سنة فكرنا انه بدنا نفوت فيه، لانه انا قلت براسي على اخر النهار بده العراق تستقر، وبده سوريا ان شاء الله تستقر، والمنطقة تستقر. طيب اذا هيدا الشيء صار ونحن على ابوابه، انت مثل ما بتعرف اليوم بداعش، واليوم انتهوا داعش برقة، وواضح انه بالعراق انتهوا، معناتها نحن جايين على وضعية مختلفة. فاذا الاردن هيدا الشيء صار، معناتها الاردن حيصير في عنده نمو هائل بسبب بوابة العراق طول حياتها كانت الأردن. هيدا الشيء ذكرناه نحن من 3 سنين طبعا. لما كنا. فعليه الواحد يحضر حاله، لأنه إذا هيدا الشيء نجح معناتها النجاح حيكون لإلك بهالموضوع. أنا حسبت هالحساب وعلى أساسه فوت بالموضوع، وهلا مثل ما شفت داعش بالعراق وبسوريا انتهوا، وأنا رأيي الاستثمار حيكون جيد بهالموضوع. يعني أنا بذكر من 3 سنوات قلت لي إنه أهم مكانين للاستثمار هن لبنان والأردن. هل بعدك على نفس الرأي؟ وبين قوسين طبعا بنحب نحيي جلالة الملك عبد الله بن الحسين، صورته موجودة عندك أيضا بالبيت هنا، ومن المستبعن الصداقة أو عمق الصداقة اللي بتجمع بيناتكم سوا. بقى سؤالي، هل بعدك على نفس الرأي؟ هل الأردن ولبنان هن مكانين مثاليين اليوم للاستثمار ولتوظيف الأموال والاستثمارات؟ أنا بعتبر في 3 دول سياحية هي بالمنطقة، هي الإمارات والأردن ولبنان. ما بظن العراق حيكون بلد سياحي، ما بظن سوريا لمدة طويلة حيكون بلد سياحي. هيدي إحدى المجالات عم أقول لك أنا. فأنا بعتبر طبعا إنه لأنه هول الدول يلي هن كيف بدي أقول لك ضامين وهن صغار، بس إذا العراق والورشة بسوريا بينت حيكون أكتر 2، لأنه حجمهم صغير، يعني ردة الفعل عليهم حيكون هائل على اقتصادهم، لأنه دول صغيرة. والعراق وسوريا إذا نميوا حيكون ردة الفعل على اقتصاد مثل الأردن ومثل لبنان حيكون هائل وإيجابي لهالبلدين. شيخ بهاء، اسمك بيحتل رأس قوائم أغنى أغنياء العالم. كيف حصنت نفسك بعكس كثيرين غيرك في وجه الأزمات الاقتصادية العالمية؟ تحسب بدك دايما قد ما فيك تكون بحساباتك. في عالم تاخد مخاطرة كبيرة، في عالم تاخد مخاطرة متوسطة، وفي عالم تاخد مخاطرة. الوالد طول حياته كان، يعني أنا ورثته هيدا الموضوع، وبتعرف نحن أصلنا فلاحين، فالفلاح دايما بنام بقرشه تحت مخدته مثل ما بيقولوا يعني. فيعني هيدا التفكير، يعني انه تكون قد ما فيك يعني تحفظ برأس مالك وكيف تتقدم، بس بتعرف في يعني تاخد مخاطرة بس ضمن استراتيجية معينة وضمن تفكير طويل الأمد. أذكر المشاهدين إلى أن ضيفي سئل في إحدى المرات: من أنت؟ فأجاب قائلا: أنا ابن مزارع وفخور. I'm the son of a farmer. وفخور، وبعدني the son of a farmer. ضيفي رجل الأعمال الذي يعرف كيف يترك بصماته في كل عمل، بعيد عن السياسة في الشكل، لكن ماذا عنه وعنها في الواقع؟ استراحة، نعود من بعدها، ابقوا معنا.
القسم الثالث والأخير من حوارنا مع الشيخ بهاء الحريري. مثل ما عم تلحظوا أصدقائي المشاهدين، في طيارات عم بتحور وتدور. يمكن هذا اللقاء مرصود وفي ناس عم بيراقبونا. شو رأيك أنت؟ العلم عند الله يا ريكاردو. خصوصا في هذا القسم يلي بحب اتطرق من خلاله إلى بعض الأسئلة يلي بتشكل هواجس عن الكثير من الناس. بهاء الحريري رجع، بهاء الحريري راجع، بهاء الحريري راح يرجع. ما بال الإعلام مشغول دايما بعودتك كسياسي؟ الإعلام له حق يحكي يعني هذا حقه، وهذا الجمال بحرية الإعلام، وله رأيه يقول اللي بده يقوله. بس على آخر النهار يعني حر كل إنسان يحكي اللي بده يحكي، بس هذا رأيه، والحقيقة بتظهر وبتبان بوقتها. كل شيء بوقته. أنا بالنسبة لي برجع بقول لك هذا كل الإعلام حقه يحكي اللي بده يحكيه. يعني هو كلام صحافي. إذا كلام صحافي يعني فينا نقولها. انحكى الكثير عن تنسيقك مع اللواء أشرف ريفي يلي غادر جلباب خيك الرئيس سعد الحريري وتحداه. في ناس لقيوا انه ممكن هو نوع من اللعب بالنار، في ناس لقيوا انه هذه الشراكة او هذا التنسيق او هذا الدعم مش مزبوط. شو حقيقة الامور؟ ما فينا نقول في تنسيق. يعني بالنسبة لي أنا بحترمه للأشرف ريفي مثل أي مواطن تاني بالبلد يعني. وبتمنى له كل الخير بمسيرته يعني وباللي عم يعمله يعني. بس أنا ما فيني أقول إنه في تنسيق بهالموضوع. أنت على مسافة من الجميع طبعا. أنا ما عندي أبوابك مشرعة لمختلف الأطياف بلبنان. طبعا. وما عندك أي خصومة أو خلاف مع حدا. لا. المهم إنه الالتقاء حول مقدسات معينة يلي هي وحول ثوابت معينة. رفيق الحريري يلي هي بالنسبة لي المقدسات هي البلد ووضع البلد ومسيرة رفيق الحريري. هول هن المقدسات اللي أنا بعتبرهم أساسيين. وهذه الوصية تتسم بشعار الانفتاح، النهضة، الحريات، البناء والإنصات للآخر والمشاركة. طبعا. مشاركة الجميع. طبعا أهم شيء المشاركة. أي واحد بده يبني بلده ومؤمن بقيم الوطن وطبعا قيم مسيرة الله يرحمه، نحن معه. شيخ بهاء، أنت ساهمت بتأسيس مركز رفيق الحريري للشرق الأوسط التابع للمجلس الأطلنطي في العاصمة الأمريكية. نحن هلأ بواشنطن على مسافة قصيرة من مركز المجلس الأطلنطي أتلانتيك كونسل. ماذا تريد إيصاله من خلال هذا المجلس؟ مبادئ رفيق الحريري مش بس بلبنان بس بكل العالم العربي، لأنه رفيق الحريري نظرته بظن يعني نظرة نهضة، نظرة ديمقراطية، نظرة حقوق الإنسان، نظرة حقوق المرأة. بالنسبة له طبعا كان رجل محافظ بكل معنى الكلمة، رجل بمعنى المحافظ يعني بقيمه وبعائلته وبولاده. فهذا موضوع إذا فينا مثل ما قلت لك أنا رضا الوالدين مش بس بالحياة بالممات. هيدي إحدى الطرق يلي أنا حاولت ترجمة، بمعنى حاول مسيرة رفيق الحريري توصل مش بس بقلب لبنان وخارج لبنان يعني. إذن الهدف هو صرنا 7 سنة هلا. الهدف إذن هو نشر رسالة رفيق الحريري وإيصالها إلى أكبر عدد ممكن من الناس. والحمد لله واصل يعني. الحمد لله يعني صرنا 7 سنة اليوم، وسمعته كمركز من أهم المراكز لشمال أفريقيا والشرق الأوسط الحمد لله. يعني العالم العربي بمعناته يعني. هذا المجلس يسعى إلى تعزيز لغة الحوار المرتبطة بالسياسات تجاه مستقبل الشرق الأوسط. برأيك بعد كل ما نراه من انقسامات في هذا الشرق الأوسط، كم هي بعد مجدية لغة الحوار؟ أنا رأيي هي الأساس، لأنه على آخر النهار ما في بظن أي لغة حتقدر توصلك للأهداف اللي أنت بدك إياها. إذا ما في حوار يعني ما حتوصل على محل. الحوار بده يكون حتى مع العدو، لأنه إذا ما في حوار ما بتوصل على محل. بالعكس أنا بعتبر يعني الحوار مع المتفق معهم أنت هيدا شيء طبيعي،
بس بدك تحكي مع الفريق الثاني لتفرجيه انه كلنا قاعدين على هالطاولة وكلنا فينا نقدر نتوصل على وضع معين يلي هو كله مستفيد فيه. فطبعا أنا بالنسبة لي الحوار هو الأساس. سياسة الرئيس الأمريكي دونالد ترامب تجاه الشرق الأوسط واضحة، محاربة الثالوث الشيطاني كما يسميه، واللي هو بيتكون من داعش والقاعدة وحزب الله. هو بيوضع 3 بنفس الخانة، والجميع بيعرف أنه حزب الله هو مكون أساسي من مكونات الوطن، البلد، هو جزء من التكوين اللبناني والحكومي، والقرار الأول في مسائل أساسية هي بإيده. برأيك كيف يمكن الفصل بالنسبة للإدارة الأمريكية بسياستها بين الحزب ولبنان في ظل هذا التشابك؟ هذا قرار هي بدها تاخده الإدارة الأمريكانية، وهذا قرار يعني عليها هي تطلع على كل المقومات اللي بوجهها، وعليها هي تاخد قرار. ما فيني أنا أقول لك كيف بدها تتصرف، بس مثل ما شفنا نحن موضوع داعش شبه منتهي يعني. فبظن هذا موضوع صار ورانا يعني. كنت عم تحكي أنت على داعش وحزب الله، أنا بالنسبة لي موضوع داعش شبه منتهي يعني. صرنا بآخر فقراته بهالمعنى. بالنسبة لإلي عم تحكيني بإيران، في بتعرف هلا انتخب بإيران رئيس روحاني بتحسه بده الحوار مش التصعيد. فالسؤال هل الواحد بيفتح حوار مع هيك شخص؟ أنا بعتبر مش سيء الواحد يكون منفتح طبعا إذا هو نيته إنه المنطقة تتقدم ويكون في استقرار بالمنطقة، ليش الحوار غلط بهالموضوع يعني؟ الربيع العربي أثبت فشله، وهو طبعا ليس العلاج لمشكلات الشرق الأوسط. ما هو البديل برأيك؟ ما فيك تقول أثبت فشله. بتونس ما أثبت فشله. الربيع العربي اليوم تونس دولة ديمقراطية مستقرة، صار فيها انتخابات كذا. بليبيا واضح انه في تقدم بالمفاوضات، وان شاء الله حيوصلوا لوضعك. فكل ما فيك تقول انه فشل كامل. تعرف اوروبا اخذت مئات السنين لتتوصل وحروب لتتوصل للديمقراطيه اللي هي فيها. فهيدا موضوع ما فيك تقول عنه انه نجاح كامل او فشل كامل. هيدا موضوع بده ياخذ وقته، بده ياخذ مجراه. تركيا لاعب اساسي في الساحه الشرق اوسطيه، ايران ايضا، المملكه العربيه السعوديه، واشنطن وروسيا. كيف تقرأ بإيجاز المشهد الإقليمي في ظل كل هؤلاء اللاعبين؟ الأهم شيء إنه هالفرقاء اللي هن موجودين بالمنطقة بده يلاقوا حالهم بوضعية، وتكون إن شاء الله يوصلوا لقناعة معينة إنه الطريقة الوحيدة للمنطقة تتقدم هي ضمن الحوار. طائف صار لأنه كان بمنطلق حوار معين داخل الفرقاء اللبنانيين مثلا يعني. فضروري يكون بذات الوضع مثلا بباقي الملفات يعني. هل بتشوف معقول نشهد على تحسن العلاقات الروسية الأمريكية بما يمكن أن يخدم حل القضايا الشرق أوسطية؟ يعني بيقولوا دائما قبل أي اتفاقية بيكون في تصعيد. فإن شاء الله هذا التصعيد حيوصل لاتفاق وتنسيق بين الفرقاء، لأنه مش شايف أنا كيف الروسي يوصل للمنطقة توصل لاستقرار بدون ما يكون في تفاهم يعني. في كل فترة أو في كل مفصل يحكى عن حرب وشيكة زاحفة على لبنان. برأيك هل من بوادر أو مقومات حرب؟ أنا ما بظن في بوادر يعني. هيدا الكلام عم ينحكى فيه وكذا، بس أنا بستبعد إنه نوصل على هيك وضعية إن شاء الله. بس أنا بتعرف أنا مش بالمجال السياسي يعني، أنا بالمجال العملي. طبعا علي أدرس هالأمور، لأنه أي استثمار بدي أعمله بلبنان أو خارج لبنان بدي أدرس هالموضوع. بس أنا مش شايف إنه في بوادر حرب. أنا مثل ما ذكرت بأول قسم من حلقتنا أنك قارئ نهم، تقرأ كثيرا، نعم، تحلل كثيرا، تعلل كثيرا، عندك مجموعة من المستشارين بتحب تتناقش معهم وتناقشهم.
بمواضيع سياسية آنية. وأنا كنت شاهد على بعض تلك اللقاءات. لو سلموك اليوم مركز القرار السياسي الأول في هذا الشرق الأوسط الكبير، فماذا عن أولى القرارات التي يمكن اتخاذها لإنهاء هذا التشرذم وهذه العصبيات والأصوليات؟ يعني أنا رأيي واصلين، بتحس إنه بعد هالتشرذم أنا رأيي بدنا نوصل على وضع إنه الفرقاء الإقليميين يقعدوا ويلاقوا طريقة للتوصل لحلول، لأنه في عندك الإقليمي وفي عندك الدولي، هول الاثنين بده يكونوا متفقين على وضعية معينة كيف هيدي المنطقة الانعدام الاستقرار فيها بده يوصل لاستقرار معين. أنا رأيي إذا هالفرقاء ما وصلوا، ما قدروا يوصلوا، قعدوا على طاولة واتفقوا على هالموضوع. يعني التاريخ أثبت، لو بترجع للتاريخ آخر النهار قعد تشرشل وستالين وروزفلت واتفقوا على وضعية معينة بأوروبا الشرقية. فأنا برجع بقول آخر النهار عليهم يقعدوا ويلاقوا طريقة كيف يصير في يعني حل معين، لأنه تسوية معينة، لأنه التسوية ما حدا بيكون فيها ربحين ريكاردو، ما حدا حيلاقي حاله هو المنتصر الكامل. التسوية بس إنه كلنا فرقاء وكلنا موجودين وفي وضعية معينة فينا نتوصل عليها، وفي اقتسام غنائم. هلا ما فيك باخرتها الوضع الداخلي، يعني العراقي حيكون كمان له وضعيته، هو عليه كيف يفوت بقرار محافظة على الوطن. يعني أنا بتمنى إنه العراق ما يكون جايين على تقسيم. انت شفت شو صار بالموضوع الكردي، بس انا ما بظن انه هذا الموضوع حيوصل لانقسام لتقسيم العراق. في احاديثنا الطويله والمستمره دائما ناتي على ذكر الفساد، وتكرر وتقول انه الفساد هو ابغض الافات يلي عم تواجه الداخل اللبناني اليوم. كيف برايك فينا نستأصل هذا المرض؟ كيف فينا نتخلص من الفساد في لبنان وأن تتجه الأمور نحو الأفضل، تتحسن الأمور اقتصاديا وسياسيا؟ أنا موضوع الفساد كيف توصلت عليه؟ طبعا لأنه الاستثمار اللي عملته بلبنان، لما تحكي على فرقاء خارجيين دايما بتقول لهم تعالوا استثمروا معنا بقلب البلد بعدة مجالات. فدايما الجواب بيكون انه بتعرف ترانسبارنسي انترناشونال او غير مؤسسات، بتعرف الاوروبي عنده مؤسساته والامريكاني عنده مؤسساته والاسيوي عنده مؤسساته. فدايما بيحكوا على موضوع اساسي لهم هو الفساد، انه طب بدك ايانا نستثمر بها، بس هيدا نحفظناه كل مره بينحكى. مشان هيك انا هيدا الموضوع طبعا لاحظته بحواري بمجالس عدة، يعني هن حتى بالمنطقة يعني. فدايما موضوع الفساد هو عم بيوقف وضع الاستثمار بقلب البلد. هيدا موضوع أنا لاحظته. بهاء الحريري، شو أهم شيء تعلمته من خبرات وتجارب السنوات والأحداث؟ التمسك بالمبادئ هو اللي خلى النجاح يكون متواصل، يلي مثل ما قلت لك يلي هي الصدق والسعي. أنا بالنسبة لي الصدق والسعي هن الأساس يلي خلوك توصل، والوعد مثل ما قلنا الوعد الحردان. فلما أنت تكون متمسك بهالمبادئ وتقول إنه علي أسعى بحياتي ضمن استراتيجية معينة اللي هي قصيرة المدى متوسط المدى وطويلة المدى، لأنه أنا ما بؤمن بموضوع يعني ضرب وهروب. فأنا بالنسبة لي الصدق والوعد والسعي هول هن أهم مبادئ أنا حاولت قد ما فيني، يعني الحمد لله، وحافظت عليهم طول حياتي. هل برأيك العدالة لرفيق الحريري أصبح شعار فقط؟ العدالة لرفيق الحريري هي إنه يكون الوطن ناجح ومسيرته تكون ناجحة. هيدي بالنسبة لي لكل لبناني بده يكون مؤمن فيها، وأنا مؤمن باللبنانيين وبؤمن بقدراتهم وبؤمن إنه بإيمانهم بالبلد. فالعدالة بتكون بنجاح الوطن. إذا نحن بدنا العدالة لرفيق الحريري هو بنجاح الوطن ونجاح مسيرته، لأنه مسيرته بتعرفوا مش بلش بالحكم، كان قبل. يعني
بموضوع الطائف، بموضوع التعليم، مسيرة عمر هو بهالموضوع. فالعدالة بتكون انه مثل ما قلنا تنجح البلد وتنجح مسيرته. هاي هي العدالة بالنسبة لي. حياتك إذا جزأناها طبعا منشوف مراحل مختلفة، وبكل هالمراحل كان في صعوبات عديدة. أنت وصغير عشت فترة بعيد عن أهلك، عشت بكنف جدك وستك. كنت حموت، كان عندي مشكلة موت ديناي، والوالد بعتني وقتها المناخ السعودي المناخ السعودي طبعا المناخ السعودي كان جدا سيء لي، والدكتور قال له إذا ما نزل على لبنان بموت. فمشان هيك نزلت عشت يعني كنت طفل، يعني شو نزلت واضطريت أعيش بمناخ رطب. عشت مع جدك وستك اللي أعطوك الكثير من المحبة والعطف والحنان، وبتذكرون دايما، وبالنسبة لك هن جزء مقدس من حياتك. لكن بنفس الوقت أنت انسلخت عن أهلك، عن أمك وعن بيك. لاحقا أنت خسرت خيك، اكتشفت الوالد بعمر متأخر إلى حد ما. خسرت الوالد. كل نقاط التحول هذه أثرت عليك كثيرا، لكن أيضا بالمقابل طلعت منها بدروس عديدة. السؤال بيطرح نفسه، هل بتشوف أنك اليوم تصالحت مع ماضيك؟ أنا تعلمت شغلة وأكتر شفتها بعد ما مات الوالد، إنه الوالد كان صدره واسع، كان إنسان يعني ما عنده حقد ولا كان عنده غيرة ولا كان هذا. فالإنسان إذا عايش بهالمشاعر هيدي ريكاردو، بيعيش بالحقد، بيعيش بالعداء، بيعيش بالغيرة. فبالعكس هيدي الأمور يعني شو ما تكون مراحلك، لأنه يعني السعادة والحزن يعني إخوان بعض، يعني مثل الملح والسكر يعني. وجهان لعملة واحدة. صح. فإذا بدك تعيش بهالموضوع مش حتعرف تعيش. فبالعكس بدك ما انك حاد على حدا أبدا. ما بتكره حدا؟ لا، لأنه إذا هيك الإنسان روحه خلص، شو دل منا لروحه؟ عايش احترقت بالحقد وبالهذا. هذا موضوع ما فينا عليه. لا. كم مرة طعنت بالظهر؟ مش مهم، مش هذا الأساس. بالعكس مثل ما بقول المثل، الضربة اللي ما بتكسر ظهرك بتقويك. انت انسان قوي. هذا بالنسبة لإلي بالعكس. انت انسان قوي متصالح مع نفسك الحمد لله. ما في اي ذبذبات سلبية بداخلك، ما في مشاعر ابدا سيئة لا تختلجك. لا، لانه اذا هذا الموضوع موجود بروحانيتك معناتها اتاكلت روحانيتك، ما دل منا شيء. اذا الانسان فقد روحانيته ريكاردو فقد كل شيء بحياته. انا وصلت لنهاية لقائنا. بعرف كثير من المفاصل انت ما كنت راضي عن الاسئلة اللي طرحتها. يعني قرأت انا طبعا بعد التعجب عند طرحي لبعض الاسئلة، لكن بالاخير انا علي ان احاورك كاعلامي محترف بروفيسيونال، واطرح الاسئلة يلي بحبوا يعرفوا أو لا أجوبة لها المشاهدين. بدي أطلب منك توقع هذا اللقاء بأسلوبك. لبنان بالقلب، لبنان ما بحياتي حنساه. وهذا الكلام إنه أنا بعيد عن لبنان، لا، أنا ما بعتبر حالي بعيد عن لبنان، أنا بعتبر حالي قريب عن لبنان. الشيخ بهاء رفيق الحريري، أهلا وسهلا فيك. أفضل وفاء أصدقائي المشاهدين هو أن تنجحوا وبقوة، والبقية تأتي. إلى اللقاء.